متابعي موجز أخبار نشرة بالعربي، أهلا بكم. إليكم التفاصيل. أعرب الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش عن قلق بالغ إزاء التطورات الجارية في بوركينا فاسو، وأدان بشدة أي محاولة للاستيلاء على السلطة بقوة السلاح، وقد دعا جميع الأطراف إلى الامتناع عن العنف والسعي إلى الحوار. كما أعرب غوتيريش عن دعمه الكامل للجهود الإقليمية من أجل العودة السريعة للنظام الدستوري في البلاد. أكدت منظمة الصحة العالمية في مؤتمر صحفي على انتشار حالات الكوليرا والاشتباه بعدد من الحالات الأخرى في دولة هايتي. وأشار المتحدث باسم منظمة الصحة أن المؤسسات الصحية بدأت في إغلاق أبوابها بسبب نقص الوقود والكهرباء، فضلا على صعوبة الوصول للمياه النظيفة وسوء التغذية في المناطق المتضررة من العنف. فيما حذرت منظمة الأمم المتحدة للطفولة اليونيسيف أن عودة ظهور الكوليرا في هايتي ظل انتشار الاضطرابات الاجتماعية والعنف يهدد صحة ما يقرب من 1,000,000 طفل يعيشون في العاصمة. ومن جانبه أعرب الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش عن قلقه إزاء الوضع الصحي للشعب في هايتي بعد انتشار حالات الكوليرا، وأضاف أن الأمم المتحدة على استعداد لنشر فرق الاستجابة للطوارئ لدعم المجتمعات المتضررة بمجرد ضمان الوصول الآمن وإلغاء حظر إمدادات الوقود. حذر خبراء الأمم المتحدة ومن بينهم المقرر الخاص المعني بالاتجار بالبشر، والمقرر الخاص المعني بحالة حقوق الإنسان في إريتريا، والمقررة الخاصة المعنية ببيع الأطفال واستغلالهم جنسيا، أن النساء والفتيات في مناطق تيغراي وأفار وأمهار الإثيوبية معرضات بشكل متزايد للاختطاف والاتجار لأغراض الاستغلال الجنسي أثناء فرارهن من الصراع. كما شدد المقررون الخاصون على أن النزاع المسلح الذي طال أمده في المناطق الثلاث زاد من مخاطر الاتجار بغرض الاستغلال الجنسي كشكل من أشكال العنف الجنسي في النزاع. وحث المقررون جميع أصحاب المصلحة المعنيين على ضمان حصول ضحايا الاتجار على المساعدة الطبية الكافية، بما في ذلك خدمات رعاية الصحة الجنسية والإنجابية والدعم النفسي، مضيفين أنهم مستمرون في العمل مع حكومتي إثيوبيا وإريتريا في هذا السياق. اختتم مجلس حقوق الإنسان مناقشته العامة حول البند التاسع من جدول الأعمال والمعني بالعنصرية والتمييز العنصري وكره الأجانب. وخلال النقاش شدد بعض المتحدثين على أهمية إعلان وبرنامج عمل ديربن في القضاء على العنصرية والتمييز العنصري، كما أكدوا على ضرورة أن يظل تنفيذ إعلان ديربن ومتابعته الشاملة أولوية بالنسبة لجميع الدول. خلال جلسة لمجلس الأمن، قالت الممثلة الخاصة للأمين العام للأمم المتحدة في العراق أن النظام السياسي ومنظومة الحكم في العراق يتجاهلان احتياجات الشعب العراقي، مضيفة أن الفساد المستشري يمثل سببا جذريا للاختلال الوظيفي في العراق. ودعت الممثلة الخاصة كافة الأطراف بوضع المصلحة الوطنية في المقام الأول وبضرورة التصرف بمسؤولية لمحاولة الخروج من هذه الأزمة. ومن ناحية أخرى، قال المندوب العراقي الدائم لدى الأمم المتحدة محمد حسين أن العراق شهدت جمودا ملموسا أدى إلى تأخير إجراءات تشكيل الحكومة الجديدة، وأشار إلى أن جميع الأطراف والكتل السياسية أدركت ذلك وبدأت في حوار بناء للتوصل لحل سياسي. وأضاف المندوب العراقي أن حكومة بلاده تحرص على أن تكون مصدر استقرار في المحيط الإقليمي والدولي والإسهام في إيجاد حلول سلمية المستدامة للأزمات الإقليمية والخلافات بين دول المنطقة. أعلنت مملكة البحرين انسحابها من انتخابات مجلس حقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة، والتي سوف تجريها الجمعية العامة للأمم المتحدة يوم 11 من أكتوبر المقبل لاختيار 14 عضوا جديدا للمجلس بجنيف. وقال متحدث باسم الحكومة البحرينية في بيان أن البحرين تبقى داعمة بشكل كامل لمجلس حقوق الإنسان الذي تم انتخابها لعضويته 3 مرات، وستواصل العمل مع الدول الأعضاء الأخرى في الأمم المتحدة لتعزيز أفضل الممارسات العالمية في مجال حقوق الإنسان. ندد الأمين العام للأمم المتحدة بمقتل 3 من قوات حفظ السلام من بنغلاديش في جمهورية أفريقيا الوسطى، وذلك نتيجة انفجار نابوة ناسفة. وأشار الأمين العام للأمم المتحدة إلى أن الهجمات التي تستهدف حفظة السلام التابعين للأمم المتحدة قد تشكل جرائم حرب بموجب القانون الدولي. كما طالب الأمين العام حكومة جمهورية أفريقيا الوسطى إلى إجراء تحقيق سريع في هذه الهجمات بدعم من بعثة مينوسكا، وتعزيز المساءلة عن مثل هذه الأفعال
من خلال تقديم الجناة إلى العدالة. قدمت ريم السالم مقررة الأمم المتحدة الخاصة المعنية بالعنف ضد النساء والفتيات تقريرا إلى الجمعية العامة للأمم المتحدة أشارت فيه أن تغير المناخ والتدهور البيئي يزيدان من مخاطر وانتشار العنف ضد النساء والفتيات في جميع أنحاء العالم، مشيرة إلى أن الكوارث البطيئة أو المفاجئة تهدد سبل العيش، وقد تلجأ المجتمعات إلى آليات التكيف السلبية كالإتجار والاستغلال الجنسي والممارسات الأخرى، منها الزواج المبكر وزواج الأطفال والتسرب من المدارس، وكلها تجبر النساء والفتيات على الخيارات المليئة بالمخاطر من أجل البقاء. خلال المناقشة العامة في مجلس حقوق الإنسان تحت البند 10 والمعني بالمساعدة التقنية للدول وبناء القدرات، أشادت بعض الدول بجهود الحكومة السعودية في إحلال السلام في اليمن، معربين عن حزنهم لعدم التمكن من تمديد الهدنة في اليمن من جانب الحوثيين بالرغم من الجهود الحكومة اليمنية لعقد الهدنة. وخلال المناقشة أكدت دولة اليمن أن جميع أطراف الحياة السياسية شاركت بمشاورات مكثفة تم عقدها في الرياض تحت رعاية مجلس التعاون الخليجي. اعتمد مجلس حقوق الإنسان 6 قرارات بتعيين مقرر خاص معني بحالة حقوق الإنسان في الاتحاد الروسي، ومدد الولايات المتعلقة بأفغانستان والحق في الصحة. كما اعتمد المجلس نصوصا حول الآثار المترتبة على حقوق الإنسان للتكنولوجيات الجديدة والناشئة في المجال العسكري وحقوق الإنسان والعدالة الانتقالية والإرهاب وحقوق الإنسان. اختتم مجلس حقوق الإنسان التابع للأمم المتحدة دورته 51 وذلك يوم الجمعة 7 من أكتوبر، وقد اعتمد المجلس خلال دورته 39 مشروع قرار، ورفض مشروع قرار واحد متعلق بمنطقة شينجيانغ الصينية. وأيضا اعتمد المجلس تعيين 4 من أصحاب الولايات الخاصة، وهم المقرر الخاص المعني بمكافحة العنصرية، والمقرر الخاص المعني بالنازحين، والمقرر الخاص المعني باستقلال القضاء، وعضو منطقة أوروبا الشرقية في الفريق العامل المعني بالاحتجاز التعسفي. عقدت الجمعية العامة للأمم المتحدة جلسة للتضامن مع باكستان في أعقاب الفيضانات الكارثية التي ضربت البلاد، وخلال الجلسة حذر الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتريش أن باكستان على شفا كارثة صحية عامة، مشيرا إلى تهديدات الكوليرا والملاريا وحمى الضنك على الكثير من الأرواح. وقد حث الأمين العام والبلدان المؤسسات المالية الدولية والمنظمات الدولية ذات الصلة إلى جانب القطاع الخاص والمجتمع المدني على ضرورة الاستجابة وتقديم الدعم الكامل لشعب باكستان. إلى هنا ينتهي موجز أخبار نشرة UN بالعربي. إلى اللقاء.